التسويف صيام بدون اذان مغرب. انا عارف انك دلوقتي صايم، انما في ناس تانية صايمه بقالها سنين عن احلامها، عن القرارات اللي المفروض تاخدها، عن الشغل اللي عاوزينه. بس الكارثه الصيام ده من غير اذان مغرب، يعني لا فطار لا تمر لا شوربه ولا حتى كوبايه ميه تكسر صيامك. اصل المخ بتاعنا فنان في تاليف الحجج، يقول لك استنى الجو يتحسن، استنى بعد الفطار، استنى بعد رمضان، استنى بعد العيد. ولما يجي العيد يقول لك طب لما الصيف يخلص، لما المدارس تبدا، لما الدنيا تروق، وفي الاخر تلاقي نفسك بقالك 5 سنين مستني اللحظه المناسبه، وهي اساسا عمرها ما هتيجي. دلوقتي انت عندك اختيارين، يا اما تكمل صيام التسويف وتفضل مستني اذان مش هيجي، يا اما تفطر التسويف النهارده. وده مش معناه تعمل انجاز خرافي في يوم وليله، لا، خليك بسيط، خد خطوه صغيره حتى لو 5 دقايق بس، تشتغل على الحاجه اللي مأجلها، كأنك بتفطر التسويف بتمره، وبعدها هتلاقي نفسك دخلت على الطبق الرئيسي من غير ما تحس. رمضان فرصه مش بس علشان تغير عادات الاكل، ده وقت نغير عادات التسويف كمان. فالسؤال هنا، ايه الحاجه اللي هتفطر بيها النهارده؟ اكتبها في الكومنت وخد اول خطوه دلوقتي.